السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله لو بتابعوني لاول مرة، دي قناتي انا منى ايوب. هنعمل مع بعض البلوفر اللي انتوا شايفينه ده. هو سهل جدا وتقدري تنفذيه بكل سهولة. ده الجزء التاني، نزلت لكم انا الجزء الاول، وهسيب لكم كمان اللينك بتاعه في صندوق الوصف. تقدري تعمليه بكل سهولة، ودي بعض الموديلات اللي احنا عملناها على القناة. تقدري تشوفيها وبعدين نبدأ الفيديو بتاعنا. سريعا كده، ده ملخص الجزء الأول. الخيط ده خيط ستوك، سمكه تخين شوية، وكمان الإبرة اللي أنا هستخدمها إبرة مقاس 5، ودي مناسبة للخيط. ازاي تاخدي المقاسات؟ أخدنا المقاسات، الطول وكمان طول الكم والعرض. ازاي تاخديهم علشان تنفذي الموديل ده لأي سن انتي حباه. بدأت كده في الجزء الأولاني، عملنا سلسلة وبعدين اشتغلنا على السلسلة دي غرزة حشو في الحلقة الخلفية، لغاية ما عملنا 3 قطع من البلوفر. كل ده موجود في الفيديو الأولاني اللي هو الجزء الأول. هو ده ملخص سريع للفيديو الأول اللي هتلاقوا اللينك بتاعه في صندوق الوصف. عملنا كده الظهر، وبعدين الصدر عملنا قطعتين، وبعدين عملت الاسورة بتاعة الكم، واشتغلت بنفس الطريقة الكم بتاعي الاولاني، وادي الكم التاني حبيت بس احط لون كده فيه، وبرضو كل ده موجود بالتفصيل في الفيديو الاولاني. ده كده الصدر والظهر، وبعد كده الكم ثبتهم زي ما انتوا شايفين، وبعدين هيبدأ بقى الجزء التاني بتاعنا. خلاص كده، بعد ما خلصنا البلوفر وكمان ركبنا الكم وقفلنا الجناب وعملنا كله، هنبدأ نعمل الكمر بتاع البلوفر. طريقته سهلة جدا. لو عملتيه بالراحة، في ناس كتير بتقولي ممكن اعمل الكمر لوحده وبعدين ابقى اركبه. انا بقول لهم الطريقة دي سهلة جدا، بس واحدة واحدة يعني هتفهميها وان شاء الله هتعمليها بكل سهولة. هبدأ كده اعمل بداية، عندي بداية لسلسلة علشان ابدأ الشغل بتاعي. هاجي كده عندي في اول البلوفر من الناحية دي، وهبدأ اثبت الشغل بتاعي في اول غرزة كده، في اول حلقتين مع بعض. هسحب بداية السلسلة بتاعتي وبعدين اقفل عليها كويس، ودي اول غرزة انا هعملها. تاني اهو انا بسحب، بدخل هنا كده في الحلقتين دول وبسحب البداية بتاعة السلسلة بتاعتي، وبعدين بعمل بثبتها كويس في الشغل اهي، وبعدين هبدأ الشغل بتاعي. هعمل ايه دلوقتي؟ الغرزة دي انا مش بعتبرها عد، يعني عد في العدد اللي انا هشتغل بيه. هرتفع كده 1 2 3 4 5 6، والعدد ده مناسب للطول بتاعي بتاع البلوفر. طبعا لو بتعملي مقاس اكبر من كده ممكن تعملي 10 او 12 او مثلا 14، على حسب العدد اللي انت عايزاه. خلاص انا كده عملت اهو 6 غرز من السلسلة. هرتفع واحدة وهدخل في الغرزة رقم 6، وهعمل اول غرزة حشو، وبعدين في اللي بعدها تاني غرزة حشو، وبعدين تالت غرزة حشو، وبعدين رابع غرزة حشو. بعد وانا ماشية علشان الغرز بتاعتي يعني العدد بتاعي يبقى مظبوط. خامس غرزة حشو، وبعدين سادس غرزة حشو. هبدأ ايه اثبت الشغل بتاعي في جسم البلوفر. طيب هحط لكم هنا علامة علشان لو حد بيتلخبط يبقى الجزء ده باين، اللي هي اخر غرزة باينة قدامه. انا هنا طلعت من الحلقة دي وعملت السلسلة بتاعتي، هدخل في الحلقة اللي بعدها واعمل غرزة منزلقة. هسحب كده الشغل من على الخيط اللي على الإبرة، وبعدين تاني غرزة منزلقة، وبعدين تالت غرزة منزلقة، وبعدين هرتفع واحدة سلسلة والف الشغل بتاعي علشان اشتغل على الست غرز. طيب هنا اهي العلامة بتاعتي انا هشتغل فيها، يبقى انا الثلاث غرز المنزلقة دول مش بشتغل فيهم، بشتغل في الغرزة اللي هي اول غرزة من الست. هشيل العلامة، هشيل كده العلامة بتاعتي، وبعدين هدخل في الغرزة دي واعمل غرزة
حشو في الحلقة الخلفية، وبعدين تاني غرزة حشو، تالت غرزة حشو، رابع غرزة حشو، خامس غرزة حشو، وسادس غرزة حشو. وكده خلصت السطر التاني بتاعي. هرتفع غرزة سلسلة والف الشغل بتاعي. انا هنا خلاص خلصت السطر وعملت الارتفاع بتاعي. هدخل في اول حلقة واعمل غرزة حشو، وبعدين تاني غرزة حشو، بس انا هنا هبدل اللون، هشتغل بلون تاني. هسيب كده الجزء ده ورا، وبعدين هجيب اللون البيج. انا عاملة اهي غرزة بداية زي اللي عملناها. هدخل كده الفتحة بس على في الابرة، وبعدين هسحبها جوه الغرزة دي. خلاص اسحب بس الخيط اللبني من ورا كده، هو هيتشد تاني لما اجي اشتغل بيه. هعمل تالت غرزة حشو، وبعدين رابع غرزة حشو بس غير مكتملة. هسيب الخيط واسحب الخيط اللبني علشان اكمل. خلاص، وبعدين خامس غرزة حشو، وبعدين سادس غرزة حشو. خلاص هحط العلامة اهو عشان دي الغرزة اللي انا هرجع اشتغل عليها تاني. طيب هثبت في جسم البلوفر اهو. دي كانت الفتحة اللي انا كنت دخلت فيها المرة اللي فاتت، يبقى هدخل في اللي بعدها واعمل اول منزلقة، وبعدين تاني منزلقة، وبعدين تالت منزلقة. في كل فتحة من الفتحات هدخل واعمل منزلقة، وبعدين ارتفع واحدة والف الشغل بتاعي. دي الغرزة اهي، دول التلاتة هم منزلقة، انا مش بشتغل فيهم، هشتغل في الغرزة دي على طول اللي فيها العلامة. هدخل كده في الحلقة الخلفية بتاعتها، اعمل اول غرزة حشو، وبعدين تاني غرزة حشو غير مكتملة. هسيب الخيط ده جوه عشان ده ظهر الشغل بتاعي، واسحب اللون البيج، وبعدين اعمل تالت غرزة حشو، رابع غرزة حشو غير مكتملة. هسيب الخيط هنا واسحب اللون البيج، اللون قصدي اللبني. خلاص، وبعد كده هدخل في اللي بعدها، يبقى خامس غرزة حشو، وبعدين سادس غرزة حشو. وكده خلصت السطر ده. هرتفع واحدة والف الشغل بتاعي. بصوا كده بدأت الشغل هنا يبان اللون، اللون يعني اللون اللي انا دخلته. طبعا انتي لو حابة تدخلي كذا لون ممكن، لو حابة تدخلي يعني لو السلسلة اطول مثلا 10 وحبيتي تعملي الوان. انا جربت اعمل مثلا كحلي وبيج ولبني، بس حسيت بقى فيه دوشة كتير يعني، فاخترت اللون اللبني بس. خلاص كده هدخل هنا ونكرر تاني بنفس الطريقة. ادي اول غرزة، وبعدين تاني غرزة غير مكتملة. هسيب دي كده واسحب اللون البيج، وبعدين في اللي بعدها تالت غرزة بدخل بس في الحلقة الخلفية، وبعدين رابع غرزة غير مكتملة. هدخل واخد الخيط اللون ده واشد بس البيج كده، وبعدين ابدأ اعمل الغرزة الخامسة وبعدين ابدأ اعمل الغرزة الخامسة في الحلقة الخلفية، وبعدين الغرزة السادسة. مش محتاجة بقى، خلاص هحط ماركة، خلاص احنا عرفنا. وبعد كده ادخل في ادي هنا اول منزلقة، تاني منزلقة، وبعدين تالت منزلقة. جربت اعملها باتنين منزلقة بس لقيت الشغل بتاعي هيبقى واسع، او الاستك ده مش هيبقى زي ما احنا هنشوفه بعدين، هيبقى ملموم وشكله كويس. هرتفع واحدة والف الشغل بتاعي، وزي ما قلت لكم انا مش بشتغل في التلاتة منزلقة. بصوا ده الارتفاع بتاعي، وبعدين اعد 1 2 3، دول التلاتة المنزلقة. بشتغل هنا في الحلقة الخلفية. ادي اول غرزة حشو،
وبعدين تاني غرزة حشو. هسيب الخيط ده هنا واسحب الخيط البيج بتاعي كده من الغرزة.